السلام عليكم. إذا أتمنى أن تكونوا بخير وعلى ألف خير. هذا الفيديو متعلق ومخصص للناس ديال أولى باك، خاصة طلاب وطالبات مركز زهور الحياة الفرع ديال مراكش. لكن هذا لا يمنع أن أي واحد شاف فيديو في يوتيوب ولا فيسبوك ولا هذا يمكن ليه يستافد منه، خاصة طلبة ديال الأولى باك والثانية باك اللي قدموا أحرار. إذا الفيديو ديال اليوم تيتعلق بلي فيغور دو ستيل، وغتكون سلسلة فيديوهات كل نهار غنخصوه لأون فيغور دو ستيل. الشرح غادي يكون شرح بواحد الدارجة مبسطة باش نعاونو الناس اللي باقي ما ضابطينش اللغة الفرنسية وتلقاو صعوبات باش انهم يفهموا الشرح اللي تيكون بالفرنسية، يعني بيغمون فرونسي شوية تيجيهم صعيب. لذلك غنحاول اننا نشرحو بالدارجة باش اننا نبسطو، لان المهم هو توصل المعلومة. اوكي، يلا نبداو على بركة الله. أول حاجة تيخصنا نعرفو ça veut dire quoi une figure de style. Alors, une figure de style est un procédé d'expression qui s'écarte de l'usage ordinaire de la langue, donnant une expressivité particulière au propos. يعني أشنو figure de style؟ هو واحد الطريقة ديال التعبير اللي كتخالف لوزاج اوردينير، يعني كتخالف الاستعمال العادي للغة. يعني فاش كنستعملو اللغة عادية حنا كنستعملو واحد اللغة بسيطة، اما فاش كنستعملو فيغور دو ستيل كنحاولو اننا نخرجوها على داك النمط الاعتيادي ديال اللغة. نعطيو مثال. مثلا باش نقول مثلا انا في مدينة اكادير وبغيت نزور مراكش، اش غنقول؟ غدا الصباح غادي نمشي غنسافر لمراكش مثلا، بحال هكا. هذه لغة عادية جدا، جميع الكلمات فيها مفهومين والمعنى هو معنى مباشر مباشرة. غدا الصباح غادي نزور مراكش. مزيان. الوغ بغيت نزيد واحد شويه ديال البلاغه، مثلا بغيت نبين شي حاجه مثلا في الكتابه، نكتب شي روايه كتكون شي شويه ديال البلاغه، شي شويه ديال. بغيت نقول مثلا بلاص ما نقول الصباح غدا الصباح اش غنقول؟ غنقول في الوقت مثلا مع بدء شروق الشمس. هاني عطيت واحد، يعني شروق الشمس يدل على بداية يوم جديد. مزيان. بغيت نقول مثلا، بغيت نزيد عاوتاني نعقدها شي شويه. بغيت نقول فاش الوقت اللي الليل كيعطي السوار للنهار. هذا عاوتاني تشبيه، يعني ان الليل، يعني داك التعاقب ديال الليل والنهار، يعني ان الليل سلم المفاتيح للنهار للصباح. اذا هذه طريقه ديال التعبير، طريقه غير مباشره. ايضا باش ما نقول مدينه مراكش غادي نقول المدينه الحمراء. اذا باش نقول المدينه الحمراء هو معروفه مراكش بانها هي المدينه الحمراء، مع انه كاين مدن حمراء في العالم معروفين، ولكن باش نتكلموا في الاطار ديال المغرب غنقولوا المدينه الحمراء. غنمشي غدا للمدينه الحمراء، يعني هنا طريقه غير مباشره باش نقول مراكش. اذا هذه طرق ديال اون فيغور دو ستيل. تري بيان. الوغ ندوزو دابا نشوفوا واحد النوع ديال لي فيغور دو ستيل كيتسمى لي فيغور دانالوجي. الوغ لي فيغور دانالوجي هما اللي كيتعلقوا بالتشبيه والمقارنه، يعني لي فيغور اللي كنستعملهم باش اننا كنقارنوا بين اشياء وكنا كنشبهوا شيء بشيء اخر، ولا كنشبهوا شخص بشخص اخر، ولا كنشبهوا موقف بموقف اخر. اوكي، يلا ناخذوا دابا اش عندنا. لي فيغور دانالوجي nous aident à rapprocher deux éléments afin de les comparer. يعني اول حاجه خصكم تردوا لها الانتباه ديالكم هي on a deux éléments. ما يمكنش اننا نقارنوا حاجه وحده بنفسها، لا، يعني on a deux éléments، يعني كنقارنوا حاجه بحاجه. داكشي اللي غنلقاو مثلا في لا كومباريزون. غنشوفوا هاد المسائل من بعد، غنلقاو لو كومباري اي لو كومبارون. اوكي، يلا. alors les plus courantes، يعني les figures de style d'analogie les plus courantes اللي نستعملوهم بزاف هما la comparaison, l'allégorie, la métaphore et la personnification. Je répète, la comparaison تنقارنوا، l'allégorie, la métaphore et la personnification. هذا غنشوفوا كل وحده غنشوفوها في حلقه خاصه بها. هاد الربعه ممكن اننا نجمعوهم في الكلمات ديال كامب او لا لو كون. الناس اللي تيديروا الكره عزاهم البارسا يحاولوا ان يربطوها بالصوره ديال الملعب ديال البارسا اللي هو الكامب نو. الكامب نو الملعب ديال البارسا الشهير. يحاول ان كل حرف يتعلق بفيغور دو ستيل ديال لانالوجي. يعني لا كومباريزون هي سي،
عندنا A l'allégorie, عندنا M la métaphore, عندنا P la personnification. و le con عطيه l'analogie. الوغ هنايا اش تنعنيو بالتشبيه والمقارنه؟ التشبيه والمقارنه كنستعملو حتى في الحياه العاديه ديالنا، كنحاول ان كنشبهو حاجه بحاجه. مثلا اللي كتلاحظوا في هذه الصوره، الا كتلاحظوا مثلا الخوخه، الثمره ديال الخوخ كتشبه الارض، عندها حتى واحد النواه، عندها واحد المجموعه ديال القشره، وعندها فهمتي يعني مجموعه الخصائص كيتشابهوا في مجموعه ديال الخصائص. ايضا فاش تنقولوا ان الحبه ديال الكركاع راه كتشبه الدماغ، هذا واحد النوع ايضا ديال المقارنه كنقارنوا. مثلا ايضا فاش تنقولوا مثلا شي ضباب، واحد الضبابه راه غاديه وراه كتشبه ليها واحد الشخص معين كيقوم بشي عمل معين. هنا ايضا شدينا الضباب عطينا الخاصيه ديال الانسان، مثلا كنقول واحد الضبابه راه كتمشي، عطينا اون كاليتي هيومين خاصيه ديال الانسان، وهذا هو اللي كيتسمى بلا بيرسونيفيكاسيون، هذا هو اللي كيتسمى بلا بيرسونيفيكاسيون اللي غنشوفوه من بعد. اوكي. Alors, نبداو باول figure de style اللي هو la comparaison. Alors, ça veut dire quoi la comparaison? La comparaison consiste à mettre en relation deux réalités, جوج ديال الحقائق، deux choses، شيئان، deux personnes، جوج ديال الاشخاص différentes، ماشي نفس الشيء، différentes، partagent des similarités، اللي كيشاركوا واحد المجموعه ديال الاشياء كيتشابهوا فيها. اوكي، جو ريبيت. La comparaison consiste à mettre en relation، باش اننا نخليو نديروا واحد العلاقه en relation deux réalités, deux choses, deux personnes différentes partagent des similarités. OK. Alors, un mot de comparaison, le comparatif, lie un comparé à un comparant. يعني كتلاحظوا on a un comparé, on a un comparant et on a un mot de comparaison اللي هو le comparatif. La comparaison peut être simple، يعني المقارنة ممكن تكون أنها مقارنة بسيطة جدا، باش تنقول l'enfant est plus vif que son père. L'enfant est plus vif que son père. هنا واضحة، الأداة ديال المقارنة هي plus vif، وعندنا هنا l'enfant، on a comparé l'enfant avec son père. Ou bien cette comparaison peut être figurative. شنو هي figurative؟ يعني avec une dimension rhétorique qui met l'accent sur le compas. يعني عندها واحد البعد بلاغي، لا rhétorique على البلاغه. بحال اومر فاش تيقول لك الشاعر العظيم اومر فاش تيقول et cette terre était proche et elle lui apparaissait comme un bouclier sur la mer sombre. D'accord? Et cette terre était proche et elle lui apparaissait comme un bouclier sur la mer sombre. الارض كانت قريبه ولات كتبان ليها على انها بحال شي درع فوق واحد البحر مظلم. اوكي، يعني هنا واحد البعد بلاغي، ولكن نبقاو حنا في المسائل اللي تكون بسيطه شويه. اوكي، ندوزو دابا نشوفوا لا ستركتور، يعني البنيه ديال المقارنه. يعني فاش تكون عندنا واحد الجمله باش نعرفوا انها تستعملات في المقارنه، اشنو هما المسائل اللي خصها تكون، شنو هي لا ستركتور، شنو هي البنيه اللي في هذيك الجمله. Alors, la structure de la comparaison est composée de أولا عندنا un comparant، c'est l'objet de la comparaison، يعني هو الشيء ديال المقارنة. Un comparé, c'est ce qui est comparé par rapport au comparant. Ok. Et un outil de comparaison ou comparatif. Outil de comparaison يمكن يكون comme، يمكن يكون est plus que شي حاجة، est moins que، d'accord, et ainsi de suite. Alors l'outil de comparaison peut être، alors أول حاجة يمكن يكون une conjonction ou un adverbe، par exemple comme، ولا يكون de même que، plus que، ainsi que، moins que. D'accord. Alors هنايا on a de supériorité، d'infériorité، de ainsi de suite. Supériorité plus que، hein, moins que infériorité et ainsi de suite. Alors ولا يمكن يكون حتى un adjectif comparatif، يعني واحد l'adjectif اللي كنقارنوا به، tel، semblable، pareil à، similaire à et ainsi de suite. ولا ممكن يكون، وهذه مسألة مهمة بزاف اللي كيهملوها بزاف ديال الطلبة والتلاميذ، هي ان فيرب. يكون ان فيرب ماشي ديما خصها تكون كوم. داكوغ. alors يمكن يكون ان فيرب par exemple paraître، avoir l'air de، se rapprocher de، sembler، ressembler، ainsi de suite.
اوكي. الوغ دابا نمشيو نشوفو واحد المجموعه ديال الامثله. المثال الاول اللي مأخوذ من الروايه ديال لا بوط ا ميرفي لأحمد الصفراوي. une lampe à pétrole identique à celle de notre voisine. Une lampe à pétrole identique à celle de notre voisine. Alors هنايا le comparatif ou le moyen de comparaison هو identique à. إلا رجعنا غنشوفو نلقاو شبيه باش pareil à, similaire à, et ainsi de suite. يعني c'est un adjectif comparant. Alors, le deuxième exemple, le bruit de ses narines me rappela le son de la trompette de Ramadan. Le bruit de ses narines, يعني le bruit وصدع les narines شنو هما؟ هو الفتحات ديال الأنف اللي تنقولوا لهم المنخر، الفتحات ديال الأنف. Le bruit de ses narines me rappela le son de la trompette de Ramadan. يعني النفار، يعني هو داك الصوت اللي يخرج ليه من المنخر ديالو يفكروا بالنفار. يعني قارن لينا هنايا الصوت اللي تيخرج هذا بالنفار ديال رمضان. اوكي، يعني وهنايا استعملنا ان verbe comme vous voyez, me rappeler. D'accord, donc se rappeler c'est un verbe qu'on peut utiliser pour la comparaison. Ok, alors on passe maintenant à la troisième, ou bien au troisième exemple. Elles ont glissé comme cette pluie froide sur cette vitre glacée. Elles ont glissé comme cette pluie froide sur cette vitre glacée. Alors, l'outil de comparaison ici, c'est comme. J'étais devenu machine comme la voiture. J'étais devenu machine comme la voiture. Alors, on compare la machine avec la voiture en utilisant l'outil de comparaison, c'est comme. Alors, ces deux derniers exemples, ce sont extraits de Dernier jour d'un condamné, le roman de Victor Hugo. Alors, nous sommes regardés quelques secondes fixement, l'homme et moi, lui prolongeant son rire qui ressemblait à un râle. Lui prolongeant son rire qui ressemblait à un râle. يعني لاحظوا هنا prolongeant son rire qui ressemblait à un râle. Alors, ressembler, c'est le moyen de comparaison. هو اللي قارنا، هو الأداة ديال المقارنة. C'est le verbe ressembler. Alors, اش قارنا le prolongement du rire، يعني داك الضحك المسترسل اللي طول شي شوية، d'accord، à un râle. شنو هي غال؟ غال هو فاش يكون الإنسان، فاش يكون شي إنسان بغا يموت، كتكون ديك الخرخرة في الخر، داك الحركة ديال النفس ديالو. فهمتي؟ تنقولوا مثلا في الخر تيولي داك ما تيقدش انه يطلع النفس، داكوغ، ça s'appelle un râle. اوكي. الوغ هنا نكونوا اننا سالينا هذا الفيديو ديال متعلق بلا comparaison. Deuxième figure de style qu'on va attaquer la prochaine vidéo Inch'Allah هو la métaphore. Ok, alors تبارك الله عليكم et je vous souhaite une bonne journée. Yalla, ok, salam alaikum.